أ. B، ب. B، ب. ب، ب، ب. ب، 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 مضبوط. C، ك. C، ك. لا، ما حكيتش ك، قلت ك. ك. طيب نرجع لهون. A، apple، تفاحة. A، apple، تفاحة. وترجع سكسكو ليلو من الدخونة. حط like، الله لا يسامحك ما حطيت like. انتي حطي like، كلكم حطوا like، ما يحط لي like ليشوفني خلقته. ايش بدي ادرسك؟ مين قال؟ انا بدي اشوف، انا بدي ادرسك. درسيني درسيني، هذا قاعد تسوين اجر. اطلب العلم نور. اكيد، ومن علمني حرفا كنت له عبدا. ما عندي مشكلة اكون عبدا. خالتي عاد اخذتي بحالك مغلب يا انسه. يلا اخذت بحالي مقلب. okay، ايش بدك تتعلم؟ نبلش بالاحرف. يلا. هذا شو بنلفظ؟ هذا A. A. شو صوته؟ صوته؟ ما اعرف صوته، شنو صوته؟ ما له صوت، اخرس. انت حكيت قبل شوي صوته. اذا A آ. A آ. B ب. B ب. ب ب ب. ب ب ب، مضبوط. C ك. C ك. لا، ما حكيتش ك، قلت ك. ك. طيب نرجع لهون. A apple تفاحة. A apple تفاحة. آ آ آ آ. B ball طابة. B ball طابة. ب ب ب ب ب. C cat بسة. C cat بسة. ك ك ك ك ك. بكفي 3 أحرف؟ شنو كل يوم 3 أحرف؟ ما بدنا حبة حبة. مرة 3 أحرف. طابة و K cat كت بسة وآ بي سك، شنو ب ب ب شنو؟ ب ب ب ب. علميني نظامي. نظامي. ناخذ كمان حرفين. يلا. D د. D د. د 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 د. E أ elephant. أ أ. E أ elephant. okay. انت بتعرف انجليزي. انت بتعرف انجليزي. ما اعرف. لا والله انك تعرف وبتحطني بجيبتك الصغيرة. ما اعرف انجليزي صراحة. عينك بعيني. عينك بعيني. ها عيني بعيني، كلا وين عيني؟ بالحائط؟ ما اعرف انجليزي. طيب خلصنا من اول هذا. ايوه خلصنا اول 5 احرف. هلا بدنا بدي اعلمك ننتقل من عشان ما نطولش، كيف تحكي لواحد كيف حالك. ايوه. اي كيف بتقول له كيف حالك؟ ما اعرف. بنقول how are you? You. How are you? How are you? هلا بدنا نحكيها مش زي العرب. How are you? How are you? How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. تقدر تقول good. Good. أو بتقدر تقول great. بدل ما Great. تضلك تقول I'm fine, thank you، تقول great. Great. Wonderful. شنو؟ One. One. Der. Der. Full. Fur. Wonderful. Wonderful. إذا أول درس، قل لي كيف حالك يا لينا؟ How are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Okay. احكي لي إجابة تانية بدل I'm fine، شو بتقول لي؟ Green. أو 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 إيش؟ Green. Great. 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 بس يا بس أنا استتعظ. موتني. بديش أدرس. بس خذيتي موقف. الطالب المشاغب في له عقاب. طيب يلا عضيني. ما أعض، تركت العض للي بعض. طيب. في واحد عندي كاتب بدي إسعاف، اعتزلت لينا. أنا اعتزلت، أنا اعتزلت. هلا في عقاب للطالب هذا. أول شغلة، أنت صح أنت بتدخن، ليش مش عاملين لك بث؟ ما أعرف. كأنه مو محسوب على البرنامج خالص يعني. والله واصل أبو طلق، أنت واصل. واصل إيه؟ اسمع، لهم ساعة عمالهم بيكتبوا لي جيشك، بيقولوا لي قولي له طنيري. شو يعني طنيري؟ كلمة إنجليزية هاي. Okay، هذه كلمة إنجليزية؟ ايوه إنجليزية نعم. Anyway. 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 ايش قد عمرك يا لينا؟ قد ايه تقول قد ايه عمري يا ابو طلق؟ يعني 27؟ أكثر؟ 30؟ 34. ايش قد 100؟ ايش قد عمرك؟ وإني 100 37. والله مو مبين انه عمرك 37. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يمكن ايش الحمد لله، يعني العمر نعمة. طيب سؤال. تفضل. مبينة؟ لا مين مبينة، مين مبينة؟ مبينة انها صغيرة، يعني مو مبين العمر هذا عليها. عمرها اللي ذكرته مو مبين، تبين 27 28. اي صراحة يعني انت مدللة، مدللة حالك. ما يغرك، احنا البنات شاطرين انه نخفي الدلال. المهم انت حلوة والله، حلوة. شكرا. وقلبك الحلا حالات طيب. الروح مش الشكل. والله قلبك طيب، واني والله حبيتك يعني. يا الله، الله يسعدك. حبيتك والله، والمتابعين اللي عندي كلهم حبوك. اني بعض الاحيان اطلع مع ناس يكونون يعني سامجين مملين كذا، فورا المتابعين يصيروا اكتب، يعني اكتبوا نزل نزل نزل. الحمد لله ما حد كتب نزلها يعني، عرفتي؟ ما احسنكم يا الله. فهذا اكبر دليل انه احنا حبيناك. الله يسعدك. وانت محترمة والله، واتمنى من الجميع كلهم يضيفونك. الله يسعدك. يضيفونك، ولما اكون مسكر روحهم عليها، لانه هاي الانسانة فعلا تحترمكم، مو مثلي انا اغسل بيكم. فوالله انت محترمة، واي شيء تعتازينه والله ابشري. ها الله يسعدك. والله اي شيء تعتازينه ابشري. قل لي بس بدي اسالك سؤال جد، جاوبني عليه. تفضل. ليش كلهم بيطلع عندهم برج وبيطلع حد وانا مش فاتح عندي اشي؟ لانه يجوز المكان اللي انت بيه ما بيه الشيء ذا. ما في ايش؟ يجوز المكان، الدولة اللي انت موجودة بيها ما بيها الدعم هذا، لانه باوروبا. ايوه باوروبا ما حد يقدر يدعم اكثر من 100 دولار. رجع؟ والله. اما الدول العربية فاتحين لها، عرفتي؟ لانه يعرفون العرب مطانيخ. شو يعني مطانيخ؟ يعني ما عندهم مشكلة يحطون فلوس. اما الاوروبيين، الاوروبي اذا خسر 100 دولار بالبرنامج يروح يموت. جد؟ بخلة؟ بخلة يعني؟ معروفين الاوروبيين، الاوروبي اذا ما كل يوم يدخل على رصيده 50 دولار او 20 دولار مطرود من البيت خالص، ما يفوت. Okay. الاوروبيين زي النسوان، ما شفتي بلادهم كلها حلوة؟ مرتبة. نعم. ايه مرتبين منظمين، عندهم نظام، مو مثلنا احنا نبيع على الارض احنا فوضى؟ نروح نسكن بالشارع عادي. احنا ليش فوضى عندنا؟ لانه كريمين والله. لانه احنا كريمين فوضى عندنا. ايه العرب كريمين والله، معروفة يعني. العربي كريم، العربي ما ياخذك على الكافتيريا، ما جد العربي ما يفوتك كافتيريا وياخذك وكذا، العربي يفوتك على بيته ويأكلك ويشربك وكذا. صح. اما الاوروبي يشوفك بالشارع. بس احنا العرب بنحب نتنمر على بعض. ايه صح. ليش؟ لانه قليلين بالنسبة للناس اللي انت عندهم. كيف يعني؟ احنا قليلين، احنا نلاقي بعض. احنا بنلاقي بعض صح، بس في عنا تنمر على بعض كثير. ايه احنا لانه قليلين نلاقي بعض، عرفتي؟ اما الاوروبيين يعني امريكا بقد الوطن العربي. امريكا بقد الوطن، امريكا بقد الوطن العربي، اوروبا بشكل عام كذا، بلاد كبيرة كبيرة كبيرة، يعني ما حدا يعرف الثاني، ما حد. بعد اذنك، شكرا كثير لكل واحد عماله بدعمني هون في البث، عن جد خجلتوني، شكرا لكم، الله يسعدكم. عرفتي؟ اه احنا صح نتنمر على بعض ونحب نجرح بعض ونحب نكسر مجاذيف بعض ونحب نخرب قلوب بعض ونخرب بلاد بعض. يعني احنا بالنسبة لنا العرب اذا عربي يقدر يخرب بلد الثاني يخربه. عرفتي؟ للأسف. معروفة، معروفة هاي، معروفة، وللأسف. نعم للأسف احنا العرب بنحب نتشمت في بعض.